السلام عليكم.どっかですかね。 أو لاباس إن شاء الله، أو لاباس، لاباس إن شاء الله، مساعدتي إن شاء الله. تعيش. أنا سعدتي إن شاء الله. لعب في المرجع، لعب في الماتش ولا زوج خلاص. انتوما كنتوا تلعبوا معاه. السلام عليكم. اليوم سمحت لي في شباب الجيلية. اليوم جا في زيارة خونا ياسر بن مخلوف حارس شباب جيجل صنف U 17، تعرض لإصابة على مستوى الفك، دار عملية. اليوم جينا نزوره في المنزل ديالو. ياسر ما يقدرش يتكلم، l'opération دارها جديدة، وان شاء الله نتمناو له الشفاء العاجل ان شاء الله، ويعاود يولي la JSD ان شاء الله، يكون un grand gardien la JSD ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. واليوم la page دارت عرضت اصدقاء ياسر، دراعة اسحاق بوشكريت يعقوب والاب دراعة، نشكرهم على تلبية الدعوة وبحضور عائلة ياسر. مشكورين لبوا دعوة حسين الشبيبة الجديدة، وحنا كما كنا ان شاء الله الشفاء العاجل لياسر ان شاء الله، وعودة كريمة ان شاء الله للميادين ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله، ان شاء الله. مرحبا بهم، و صبرين كلك ربي يجيب له الشفاء، و تحب تاكلوا يا مصطفى، كتبها ربي مرحبا بها، و هذا ما عندنا ما نقول. ان شاء الله شي تاع ربي قدر الله ما شاء فعل، ما شاء ربي يجيب له الشفاء ان شاء الله. ان شاء الله. يعطيهم الصحة هارون وحبابو وتيجا، ويعطيهم الصحة ان شاء الله. ربي يجيب له الشفاء ان شاء الله. اليوم جينا نزورو club ياسر، هذا لاعب من فئة U 17، حارس مع JSD، ودار عملية جراحية، ونتمناو له إن شاء الله الشفاء العاجل ويعود للميادين ولا لصحابو إن شاء الله. ونشكروا تاريخ شبيبة الجزائرية على الدعوة الذي كنت بها ان شاء الله. السلام عليكم. اليوم جينا صاحبنا ياسر، قدر الله ما شاء فعل كما نقولوا، و تما طاح فيه الماتش، طاح الفك ديالو، دار opération عليها. طلبوا من ربي يجيب له الشفاء ان شاء الله، ودعوا له خاوتي يجيب له الشفاء ان شاء الله. مخلوف لاعب معكم في الفريق JSD U 17. U 17. عندكم علاقة مليحة معاه؟ ما شاء الله، ربي يدومها ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. بارك الله فيك. فيك بارك. دراعي يسحق. ياسر مخلوف خويا وصاحبي، لعب معنا U 17، تعرض إصابة على مستوى الفك، نطلب من الله عز وجل يجيب له الشفاء إن شاء الله والعودة إلى الميادين، ونشكر صفحة تاريخ الشبيبة الجيجلية على هذه الدعوة، وربي يجيب له الشفاء إن شاء الله. هذا ياسر كنت حسبو كيما حابني، après les entraînements غير كيخلصوا les entraînements، غير كانوا يتدربوا في ال JSD، نطلعوا معايا نطلقوا هنا تمنين للدار، نطلعوا مع بني ودوز des fois اخرى بوشكريت هكذا، ويجيبوا معايا هذا حتى لهم ان شاء الله. واش تا bon gardien الحق، كنت نروح نتفرج، هو كنت نتفرج les matchs تاع بلكن هنايا ما كوراطيهمش، كان بالدو هو يقول لك كون جيت تفرج l'opération تبرا ان شاء الله، وتولي تلعب مع صحابك صحاب بوشكريت وصحابك خليل صحاب la JSD، وكل شيء عندي ان شاء الله. تجي كتبها ربي يا خويا، وتبرا يا خويا ان شاء الله، وتولي كيما كنت ان شاء الله. ان شاء الله المكتوب ديال ربي كاتبه تكون هكا يا خويا. والله والله ربي يعطيك الصبر. هديه قميص النمرة، قميص شبيب جيجل مهندس من التاريخ شبيب الجيجليه. خونا عزيز المناصر، اللي ما يعرفش عزيزو مناصر وفي لشبيب جيجل بكري كاينه. او كبرك وتعذب عليك، نعطيك انت تهدي له هذا القميص تاع شبيب جيجل. ولادها وربتنا المحال ان شاء الله. ان شاء الله. هذه عطينا عليها كلمة اروع. ربي ان شاء الله يشفيه ويكمل les entraînements ديالو ويولي كيما كان ان شاء الله. ان شاء الله. يعطيكم الصحة كامل اللي كنتم معنا. بلا. ولد دراعة عزيز، يعطيك الصحة وتحسن الباب. يعقوب ان شاء الله courage، ونختموها وندعيو له بالشفاء ان شاء الله، ونلقاو في موعد اخر ان شاء الله. ان شاء الله. السلام عليكم. تتبرع ان شاء الله وتولي تلعب هكذا بالخير. ربي يجعل الشفاء ياسر. لا courage برك. هاي السلامة. ياسر بقى على خير، تهلا في روحك. هيا مع السلامة. ايه سفيان. ولا حكام. D'accord. الو ها كمال، الو ها هو. اسمع.